أهلا وسهلا متتبعينا الأعزاء. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية اليوم الأحد بأن موجة برد متوقعة بعدد من أقاليم المملكة بدرجات حرارة تتراوح ما بين -8 درجات وناقص 3 درجات، وذلك ابتداء من اليوم الأحد وإلى غاية يوم الخميس المقبل. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي أن عمالات أقاليم إفران، تازة، صفرو، بولمان، بني ملال وأزيلال، خنيفرة، الحوز، ميدلت وتنغير ستعرف درجات حرارة تتراوح ما بين -8 درجات وناقص 3 درجات. وأضاف المصدر ذاته أن عمالات أقاليم شفشاون، الحسيمة، قرسيف، جرادة، وجدة أنجاد، توريرت وفيقيق، الحاجب، فاس، مولاي يعقوب، تونات، مكناس، الخميسات، خريبقة، شيشاوة، زاقورة، ورزازات والراشدية، طاطا، تشارودانت ستعرف درجات حرارة تتراوح ما بين -3 درجات وناقص 4 درجات. هذا كل ما في الموضوع، في انتظار أخبار جديدة إن شاء الله.